ماتش حلو، ماتش جميل. نتمنى فوز نادي ديكنس، ولا يكون فوز تاريخي بفوزه على النادي الاهلي ان شاء الله. بيتلعب على طول ليه عمرو رجب، عمرو رجب ليه عمرو عبد الفتاح، عبد الفتاح بيلعب على طول لعليمو اللي بتطول منه، لكن بتوصل عند اللاعب السويسي، السويسي بياخدها منه عبد الله مختار، عبد الله بيلعب جميله والحاجه بيقول ما فيش حاجه، لا اداله الفرصه وتبقى فاول، فاول لنادي كنس. فاول ونازل الجهاز الطبي ليطمئن على اللاعب. قام سليم ان شاء الله على وزي ما احنا شايفين بدلاء نادي ديكنس بيسخنهم خارج خدود والماما بتاع النادي الاهلي. بيتلعب على طول لكن بتعدي وبتوصل ليه احمد صلاح، احمد صلاح لكن بيطلع على طول محمود رضا وتبقى تماس. تماس بيتلعب على طول لكن بيطلعه تألق نادي ديكنس. بيتلعب على طول وبتوصل عند علاء مختار، علاء مختار بيلعب العرضيه لكن بيطلع على طول محمود عال وبتوصل في نص الملعب للنادي الاهلي. بيتلعب على طول بيلعب جميله في الجنب هناك للاعب سيد اشرف وهجمه، والحمد لله الحمد لله هدف اكيد بيضيع من النادي الاهلي عن طريق اللاعب السويسي. الحمد لله. بيتلعب على طول السيد عبد الرحمن، السيد عبد الرحمن بيتلعب لمختار في الجنب لاحمد ناجي، احمد ناجي، احمد ناجي، احمد ناجي بيلعبها على طول في نص الملعب لعلاء مختار بغار الملعب لاحمد صلاح، احمد صلاح، احمد صلاح بيلعبها جميله لعبد الله مختار، عبد الله بيلعب جميله هتاخد لاحمد صلاح لعبه جميله. الله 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 الله، يلا الحق الحق، يلا الحكم بتعدي الملعب وتبقى تماس. تماس. ماتش حلو، ماتش جميل، وبنلعب في احداث الشوط الثاني وما زال التعادل بدون اهداف. النادي الاهلي ونادي ديكنس وتلعب على طول وبتوصل تاني لدفاع نادي ديكنس. محمود عقل بيلعبها لكن بيلعبها على طول عليمو واللي بياخد فاول للنادي الاهلي. بيتلعب على طول على طول وهجمه للنادي الاهلي. هوبا يا سلام يا احمد يا عبد السلام، والله تألق من احمد عبد السلام واختبار لاحمد عبد السلام، لكن بينجح فيه نجم من نجوم اللاعب احمد عبد السلام. على طول بيتلعب للنادي الاهلي اللي هجم من بداية الشوط الثاني. بيتلعب على طول لعبد الفتاح، عبد الفتاح بيلعبها على طول لعمرو، عمرو بيتلعبها على طول لكن بتوصل للنادي الاهلي، لكن بيلعب الطولية بتوصل لأحمد الشيخ. والله هجمة حلوة يا كابتن عربي شموني، لكن التألق من أحمد عبد السلام بينقذ هدف أكيد ومؤكد كان يحرز به النادي الأهلي هدفه الأول في الشوط الثاني. مباراة حلوة يا كابتن طارق، مستمتعين بها سويا، وجماهير نادي ديكنس الذواقة العاشقة للكرة الجميلة بتستمتع بفرقتها 18 سنة و19 سنة، فرقة جميلة بيرتدوا الزي الابيض النهارده زي ما احنا متابعين مع بعض امام النادي الاهلي، النادي الاهلي العريق بالزي الاحمر التقليدي. شايف في تغيير كابتن سيد سعيد وكابتن طلعت عبد الرحمن بداوا يعملوا تغييراتهم من على دكه البدلاء. تقريبا بهجات ثروت يا كابتن طارق، بهجات ثروت رقم 8 هينزل بدل من احمد صلاح القميص رقم 7. يبقى كده طلع لاعب باك يمين، باك شمال قصاد باك شمال. يبقى كده التغييرات كلها لاعب مكان لاعب، مركز نفس المركز. يبقى كده مفيش جديد، يعني بيحاول ان هو يريح لعيبه شويه.
وادي الكوره وخطيره عبد الله مختار على حدود 18 وخطيره، لكن على طول يطلع الديفنس ودربكه، وكانت هجمه منظمه. نادي ديكيرنس كان هيسجل. وادي الكوره عبد الله مختار، عبد الله ولسه الكوره مع عبد الله مختار، وتتقطع وتطول وخطيره كوره وتروح عنها العكسيه عند عبد الرحمن السويسي. عبد الرحمن السويسي القميص رقم 30 وضربه حره. السيد عبد الرحمن ضربه حره لصالح النادي الاهلي من احد البقاع السحريه. رايح لها السيد عبد الرحمن السويسي، سابها لمتخصص الضربات الثابته عمر رجب او عمر رجب. عمر القميص رقم 2 عمر رجب بيلعب العرضيه ومن اعلى نقطه يلعبها على طول عمرو عبد الفتاح، لكن احمد عبد السلام حارس مرمى نادي ديكيرنس على طول. وفاول شايف كابتن عماد النحاس وقف علشان يوجه لاعيبته. حسن فريق ديكيرنس فرقه تقيله عليه في هذا اللقاء، فحاول ان هو يوجه لاعيبته كده، مش الاهلي اللي يخسر من نادي قسم تاني. لكن لاعيبتنا بسم الله ما شاء الله، لاعيبه ديكيرنس فرقه منظمه، بيلعبوا على الارض، بيلعبوا لعب جماعي، عندهم اخلاص في الملعب مع بعض كده. هنشوف مجريات الشوط الثاني هتسفر عن ايه. النتيجه حتى الان التعادل السلبي بدون اهداف. ادي الكره على طول محمود عقل اللي نزل في الشوط الثاني. محمد الدسوقي على طول، السويسي للدسوقي اللي بيغير الملعب بشكل حلو قوي. ادي الكره على طول السويسي عبد الرحمن السويسي الشهير ببودي، بيقولوا له يا بودي. عبد الرحمن السويسي والضربه الحره. شايف كابتن سامي قمصان موجود على الخط اهون وبيوجه لعيبته. وادي الكوره. شايف عمرو عبد الفتاح لعيب نص ملعب هو اللي واقف على التنفيذ. عمرو عبد الفتاح القميص رقم 14 للنادي الاهلي. عمرو عبد الفتاح ويلعبها هناك على حدود 18، يطلعها على مختار بره. رمي التماس لصالح النادي الاهلي. راح لها على التنفيذ محمد الدسوقي القميص رقم 15. محمد الدسوقي عند السويسي عايز يلعب العرضيه. شايف كل لاعيبه نص ملعب النادي الاهلي بيخدموا على السويسي هذا اللاعب اللي هو بدنيا بسم الله ما شاء الله. في تغييرات اخرى لصفوف نادي ديكيرنس. شايف محمود طاهر الزاهر واحمد ربيع فاروق نازلين بيسخنوا بره، وحارس المرمى اسامه فرغلي الحارس الواعد بدلا من رقم 11 احمد ناجي ومحمد سعد، وحارس المرمى احمد عبد السلام. يبقى كده تغيير. كابتن سيد سعيد وكابتن طلعت عبد الرحمن بدأوا ان هم يريحوا احمد عبد السلام في حراسة المرمى ويدفعوا من الحارس الناشئ الصاعد الواعد اسامة عماد الدين او اسامة عماد الدين فرغلي، ودفع في دكة البدلاء احمد ربيع ومحمود طاهر. هنشوف تغييرات هتبقى مثمرة ولا ايه. اللعيبة اللي الكابتن سيد سعيد دفع بيهم دول وكابتن طلعت عبد الرحمن لعيبة على فكرة يا جماعة صغيرة السن. يا كابتن طارق عبد الله اللعيبة اللي نزلت دي مش 19 سنة في نادي كيرنس. يعني الكابتن عماد النحاس بيحاول ان هو وكابتن سامي قمصان بيحاولوا ان هم يظبطوا تشكيلاتهم وتكتيكهم. كابتن سيد سعيد قال له انا عندي برضو لعيبة صغيرة السن ممكن ان هي تقدر تجاري المباراة وتقدر ان هي تتفوق في الملعب، زي اسامة عماد الدين فرغلي حارس المرمى الناشئ 16 سنة، والصاعد الواعد بسرعة صاروخ المهاجم محمود طاهر. ادي الكرة على طول خطيرة وعلى حدود 18، والتسديدة من عبودي وحارس المرمى
اسامه فرغلي يمسك كورته على طول. السيد عبد الرحمن